Bonjour les amis, salam alaikum الإخوان. غدا إن شاء الله عندنا الكينتي بلوس à Deauville. Vendredi à Deauville. Réunion 1 première course. الكورسة الأولى في الريونيون واحد مع الوحدة وخمسين دقيقة 13h50 minutes. المسافة 1300 1300 متر 50 000 euros. Référence plus 18. هذه classe 2. La corde à droite. Le parcours ديال السابل فيبري. بيست اون سابل فيبري. هذا تيران الرمله، هذا اللي كنقولوا له دائما مقبره ديال لي فافوري، لا سيميتيير دي فافوري. غدا ان شاء الله كاين دي شوفو اللي خاسرين، جاو خاسرين وجراو في التيران وخسروا بزاف، وكاين دي شوفو اللي مزيانين ممكن يتبلاصاو. على اي نمشيو هنا للتحليل ديالنا د لا كورس. هنا كاين دي شوفو اللي ربحوا الكينتي ديالهم وكاين اللي كيقلبوا. غنمشيو الاول عاود عندي مون بريفيري هي ماري بيكنيك لو نيميرو 8 رقم 8 54,5 كيلوغرام. لا كورد 5 لوريس من زابال il peut même gagner. هذا يمكن له، هاد العوده يمكن لها تربح. هاي سا ديرنيير كورس ايتي مانيفيك. الكورسه الاخرى ديالها كانت زوينه بزاف. ها هي جات مور مويفا هي رقم واحد، ربحت الكينتي ديالها تقلوها، وجرات مع جوغي دو رقم 11 مع فوتران ومع توربن. دونك رقم 8 نحتفظوا به اون هو دو لا سيليكسيون، نحتفظوا به القدام في لا سيليكسيون. نمشيو مباشره عند رقم 11 جوغي دو. هاد العود ما كيخسرش، ديما كيتبلاصا، هو ما كيربحش ولكن كيتبلاصا. تروازيام في 1300 وتروازيام في 1500. دونك 11 في المرتبه الثانيه، لو 11 اون دوزيام بوزيسيون. وعندي لكم هنا رقم 12 اللي هو فوتران. كورسه جا فيها كاتريام، واخر كورسه في 1500 جا فيها في المرتبه 14. كانت عنده لاكورد كبيره، دابا عنده لاكورد 7 مزيان. رقم 12 اون تخوازيام بوزيسيون نيميرو 12. وعندنا في المرتبه الرابعه هو رقم 3 اللي هو بايليز بلو افيك ستيفان باسكي لاكورد 1. جرى في المسافة، جا 7 ايام معاهم في الكينتي الاخراني. اون غارد دو لا سيليكسيون، نحتفظوا برقم 3 في لا سيليكسيون. من بعد رقم 3 عندي رقم 2 فياتان افيك كريستوف سوميو لاكورد 6. ديجا 5 6 5 2 سيغ لو باركور مزيان. هاد المال دو 4 ans il peut se placer et d'être à l'arrivée. الجوج يمكن له يتبلاصا ويجي في l'arrivée. نحطوه في المرتبة الخامسة en 5e position numéro 2. On a un autre cheval qui c'est le numéro 6 رقم 6 Heartbeat. Changement de joc maintenant. 4e في la course référence. كان جاري بيه بيزني، هذا في المرتبة السادسة رقم 6 en 6e position numéro 6. Et j'ai deux tocards qui sont le 14 Drogo avec Ludovic Boisseau, la corde 11. Déjà 5e, 6e, il cherche sa course. Maintenant c'est son premier quintet sur la PSF. أول quintet عنده في الرملة، غنحتفظوا به في لا سيليكسيون. توكار مزيان. وعندنا رقم 16 اللي هو بوتشياتور 51 كيلوغرام لاكورد 12 افيك تروليي. هذا لونترينمون ديال الكولري. ديجا 3 و8 في 1600 و 1500. ال 1300 في الباركور ندير 4 et 2e toujours en 33 de valeur. توكار بون ان تري بون توكار هو رقم 16. هاد لا كورس هادي ضروري ما غادي نجيبو فيها لي توكار. وعندي مون روغري سي لو نيميرو 9 اللي هو ماجيك فاتي لاكورد 8. شونجمون دو جوك اوسي دي لا لاند لونترينمون ديال ستيفان واتل. هذا عنده واحد المشكل هاد العود هذا،
الا شفتو 1300 هادي ديالو ها هما من هنا كتبدا برومي تخوازيام كاتريام تروازيام، ولكن في شونتيلي. هاد العود في شونتيلي في الرمله في شونتيلي فين كيجي. جال دو فيل دار تكاسا هو 14 لا فالور توجور 37. مشى لشونتيلي جا 12، رجع لدوفيل 9 وجرى عاوتاني في دوفيل 8. هذا ماشي عود ديال دوفيل، هذا مشكل ديالو لا مشى لشونتيلي كيجي يربح او 12 او 3، كيجي لدوفيل كيخسر. غدا بو سو بلاسي بو سو بلاسي ماشي ما يجيش، ولكن كنا كنستبعدو وكنديرو في الروغري الا كانت شي مفاجاه. هو العود التاسع اللي ممكن يجي كومبليتي لاريفي. هنا عطينا هاد الناس هادو لو 13. هذا مونطال كاتيجوريا 13 جاي من دوزيام ايبروف، ربح فيها ولكن ماشي بلا مارج. كانوا العودان قراب اللي جرى معاهم، عودان ضعاف. عطينا 13/3 دونك لو 3 بان ليا راه مزيان. وعطينا 9 8 2 6 11 1 من 50 شونس. ولي زوت سايدر 4 7 15 14 16 5 10 و 12. انا خديت لكم ال 14 و 16 و 12 من لي زوت سايدر. كاين عود واحد كيشغل البال شويه، انا على حساب لا بيناليزاسيون ما ربحش بلا مارج. المره الاخرى 61 كيلو، دو فوا دوزيام جا دوزيام. هنايا هو رقم واحد، كنتكلم على رقم واحد مويفا. ها هو جا دوزيام ب 57 كيلو ونص، وربح الكينتي ديالو في اخر كورسه. ها هو كيما غتشوفوه ب 59 كيلو. دابا عنده 61 كيلو ونص. لاكورد عنده مزيانه، لا فالور ولات عنده 43.5. كانت عنده في اخر كورسه ديالو 40. دابا زادوه 3.5 كيلوغرام. اللي بغى يلعبوا انا ما يمكنليش نقول لكم واش يجي او ما يجيش. انا اللي عليا انا درتو. هنا سالات لا سيليكسيون ديالنا. الاخوه دعمونا بلي لايك ديالكم. ميزامي ميرسي دو بيان نو فيغ لي لايك. غدا لو كينتي غيكون فيه ميكس بين لي فافوري ان توكار او بيان دو توكار ولا جوج ديال لي توكار غادي يجيو. انا كنشوف ان لو 8 سيغا دون لو تيرسي. 8 راه غادي يكون في التيرسي. سي ان كو سور دون لي كينتي. بعدا 8 راه ان كو سور دون لو كينتي. Je vais vous donner maintenant la sélection complète. الخوت انا نخلي لكم لا سيليكسيون كامله. عندنا 8 le 8, on a le 8, le 11, le 12, le 3, le 2, le 6, le 14 et le 16. Mon cheval Regret, c'est le numéro 9. الخوت عندنا 8 11 12 3 جوج 6 14 و 16. والعود اللي عندي في الروغري هو رقم 9. كنتمنى لكم حظ سعيد. بون شونس ا توس et à demain.